ايه يا ربي، يعني الجوريزمز كتيره للانتربريتيشن مختلفه. بس اول حاجه الواحد بياخد السامبل ازاي، دي واحده. الحاجه الثانيه ان الواحد يفصل ما بين الاكسجينيشن والبي اتش ستاتس، this is very important. والحاجه الثالثه ان الواحد يفولو 3 ستيب ابروتش، اللي هو اول حاجه اذا كان بيشوف الريسبيريشن والفنتيليشن بيشوف O2 بعدين CO2 بعدين HCO3. لو كان بيشوف الاسيد بيس ستاتس طبيعي يا عمرو نبتدي بالبي اتش زي ما انت قلت، بعد البي اتش يبقى السي او 2، بعد السي او 2 يبقى الاتش سي او 3. يعني هي تمام. بي اتش بعدين سي او 2 بعدين اتش سي او 3، فدايما هي بتلاقي نفس الترتيب. كربون دايوكسيد الاول بعده البايكارب، واذا كان من اساس البي اتش ستاتس يبقى البي اتش الاول، اذا كنا من اساس الاكسجينيشن يبقى الاكسجين الاول. طب عمرو تقدر تقول لي او حد يقدر يقول لي ازاي الواحد بياخد، اكيد كلكم خدتوا سامبل بتاعت اي بي جيز، فهل حد يقدر يقول لي ازاي الواحد بياخد السامبل بتاعت الاي بي جيز؟ ممكن راديال او فيمورال. راديال او فيمورال، عاده بناخدها راديال. ايوه. طب وقول لي كده ايه شروطها؟ ايه شروط السامبل دي؟ هل لها اي شروط؟ ممكن تبقى هيبارينايزد السيرنج. ده لازم تبقى هيبارينايزد. هو في وضعين، يا اما تبقى انت عندك كيت اوريدي افيلبل في المستشفى، السرينج بتاعت الاي بي جيز اللي هي اوريدي هيبارينايزد، دي واحده. يا اما ما عندكش يبقى انت بتعملها. في two situations. The kit, if the kit is already available, well and good. If not, then you have to heparinize the sample. Yes, you just flush the syringe with heparin. ايوه. ايه كمان غير كده انها تبقى heparinized؟ في اي حاجه ثانيه؟ ما اعرفش بقى في التكنيك ان احنا بنحط ايدينا على البلس عشان نتاكد ان ده ارتيريال، ونشوف ان هي ممكن بتبلسيت، ونشوف اللون بتاع السامبل. لو هو برايت ريد يبقى دي ارتيريال في الغالب. صح. بتدخل بانجل كام زي القاعده، والبافل فين؟ الكلام العادي بقى، البافل بتاع النيدل فين والانجل؟ بافلد اب، تبقى بافلد اب والانجل 45 تقريبا. طبعا. والانجل بتبقى كام على الارتري؟ 45. 30 to 45. ده العادي، ده الكلام العادي طبعا بتاع اي بانكشر. طبعا لو عملتها 90 مش هتنفع، لو عملتها بارل مش هتنفع، يبقى اتس something like that. يبقى ده اللي احنا بنتكلم عليه فعلا. والحاجه الثانيه انها لازم تبقى جاسلس، لازم تطلع الاير بابلز براها. تمام. والحاجه الثالثه ان you have to rush, you have to keep it cold and you have to rush to the lab. لانه particularly in this hot weather, if you leave it for a while, even until you walk down to the lab, if the lab is not in the same area يعني, and it will give you a false reading. من الحاجات المهمه انها تبقى surrounded by ice، من الحاجات المهمه انها تبقى gasless، من الحاجات المهمه طبعا تبقى arterial، من الحاجات المهمه انها تبقى heparinized. كل الحاجات دي عشان تبقى صح. بعد كده كنا هنشوف الاكسجين طبعا اسهل، الاكسجين اسهل، الاكسجينيشن اسهل قوي. ولو عمرو لو كنت بتاع انا لا خلاص ما فيش، يبقى البي او 2 اهو. هو هنا حسب الالجوريثم ده قايل هو لو. طبعا هو البي او 2 مش هيبقى عالي، لو عالي ده يعني عالي مش هيبقى عالي الا لو هو اوريدي على سبلمنتال اوكسجين على فنتليتر. لكن هو البي او 2 از لو. لو لا، هو الجوريثم بسيط، الواحد لو طبقه كذا مره بيعرفه. انا بحتاج ارجع له كتير. مخي مره من المرات يبقى نعمل فيري اكستنسيف اي بي جي اسسمنت على اي بي جيز كتيره لما تحصل ان شاء الله. فلو البي او 2 از نوت لو، البي او 2 مش لو، يبقى الخطوه اللي بعد كده عمرو، الخطوه اللي بعد كده بعد الاو 2 بنشوف مين؟ اذا كنا بنشوف PCO2 كربون دايوكسيد. يعني عمرو انتوا معايا؟ يا دكتور. طيب فهنشوف بعد الاو 2 هيبقى الكربون دايوكسيد. هنشوف الكربون دايوكسيد زي ما اتفقنا هو O2 O دي 1 letter، بعدين CO2 بقوا 2 letters، بقوا HCO بقوا 3 letters. هي step number 1 is the oxygen, step number 2 is the carbon dioxide, step number 3 is the bicarb. فيشوف الكربون دايوكسيد، هيطلع الكربون دايوكسيد نورمال، يبقى ده نورمال جاس اكسشينج.
مهم قوي فكره ان الواحد يديفايد بين اذا كان بيأساس فور جاس اكسشينج ولا البي اتش ستاتس. مهم قوي التفرقه ما بين الاثنين دول. اذا كان الاثنين نورمال خلاص. اذا كان البي سي او 2 واطي يبقى عندنا واحد عنده normal PO2 او PO2 that is not low and PCO2 that is low. يبقى ده بيهايبرفنتليت. ده هايبرفنتليتنج ده يبقى الكربون دايوكسيد لو. انتوا عارفين الهايبرفنتليشن الكربون دايوكسيد لو لا يبقى ده برايمري. الكربون دايوكسيد البايكارب واطي يبقى ده ممكن يبقى سكندري تو ميتابوليك اسيدوز. الخطوه الثانيه السهله اللي هي البي سي او 2 عالي. البي سي او 2 عالي والبي او 2 مش واطي يبقى ده تايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت. ده عادي قوي. تايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت اللي هو بيعلي الكربون دايوكسيد والبي او 2 يا يبقى نورمال يا اما ممكن ان اذر سيتويشنز يبقى يبتدي يوطى هو كمان مش يعلى يوطى. فتايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت انتوا عارفين اذا كان في الريسبيراتوري افكشنز بتبقى اكيوت وكرونيك على حسب الكدني عامله ايه. هنشوف البايكارب لو البايكارب هاي ولا لا. ان هنا الكربون دايوكسيد عالي فالبايكارب هيعلى. لو عالي يبقى ده كرونيك، لو معليش يبقى ده الاكيوت. ده كله جاس اكسشينج. ده كله اسسمنت اوف جاس اكسشينج. يعني الواحد بيشوف الاول لو البي او 2 واطي. لو البي او 2 واطي يبقى ده طبيعي. البي او 2 واطي مع كربون دايوكسيد عالي يبقى ده تايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت زي ما قلنا. لكن لو البي او 2 تبقى واشت مش مشكله يبقى ده تايب 1 ريسبيراتوري امبيرمنت. طبعا تايب 1 وتايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت I'm sure you're well aware of them. تايب 1 اللي هو بيمبير الديفيوجن فيأثر على الاكسجين، وتايب 2 اللي هو بيمبير الفنتيشن فيأثر على الكربون دايوكسيد. مش كده يا عمرو ولا انا بقول كلام غلط؟ تمام يا دكتور تمام. طيب يبقى الارقام معلش انتوا عارفينهم ولا لا؟ النورمال فاليوز مكتوبين. البي اتش عمرو حد يحب يقول لي البي اتش نورمال كام؟ البي اتش نورمال كام؟ او بلاش 7.35 ولا 7.45؟ ايه؟ من 7.35 ل 7.45. ده مين اللي بيقول يا عمرو؟ ده انت ولا مين يا عمرو اللي بيقول؟ انا امال صوتك اتغير كده ليه فجأة؟ يبقى صح هو 7 بيقولوا 7.4 بلس ماينس 0.04 يعني 7.36 7.44 7.36 7.44 في الوسط 7.4 والcompatible لايف هو من 7.0 ل 7.8 اللي هو بلس ماينس 0.4. النورمال بلس ماينس 0.04 والcompatible لايف بلس ماينس 0.4 من 7.0 ل 7.8. والبي او 2 طبعا انتوا عارفين البي او 2 اكثر من 80 ملي ميركوري. لكن ساعات كتير بيقولوه بالكي بي اي اللي هو 10.6. و الكربون دايوكسيد انتوا طبعا عارفين كله 35 ل 45 لكن بالكي بي اي الارقام مكتوبه على الجنب. 4.7 to 6 الكي بي ايز مهمين. لو دخلتوا اي امتحانات هتلاقوا كله بالكي بي اي. ويبقى احنا كده اولموست خلصنا حكايه. مره ثانيه هو في 3 points how to take the sample which is important. The transfer time or the transport time is very, very important. If you're taking it a good distance away from where the word is, then you have to be very quick and you have to surround with ice, particularly in this hot weather. دي واحدة. الحاجة الثانية إنها تبقى gasless ما تبقاش فيها أي air bubbles. وبعد كده في اللي هو differentiating between whether you're assessing for gas exchange ولا for acid base status. They're different, but they all follow in this algorithm. They all follow a 3-step approach. That is, obviously, if you're assessing the oxygen, the gas exchange, يبقى الأول O وهو O بعدين CO
طبعا CO2 I mean قلنا O2 CO2 بعد كده HCO3 او واحد O بعد كده CO ادي 2 بعد كده HCO ادي 3. لو من اساس الاسيد بيس ستيتس هيتغير الموضوع، بدل ما يبتدي بالاكسجين هيبتدي بالبي اتش زي ما عمرو كان بيقول من دقيقه. طبعا اذا كنا نسميها اسيدوزز ولا اسيديميا ولا الكالوزز ولا الكاليميا ده موضوع جدلي يعني. طبعا اسيديميا والكاليميا احسن، لكن محدش عمره قال اسيديميا والكاليميا، اسيدوزز والكالوزز. اوكي. ويبقى بنعمل بعد كده السي او 2 بعد كده البايكارب نفس الكلام، بس اول ستيب اتغيرت. يبقى لو من اساس الاكسجين يبقى الاكسجين هو لو لو الاكسجين لو، يبقى الخطوه اللي بعد كده بنبص على البي على السي او 2 زي العادي. البي سي او 2 عالي يبقى ده سهل قوي، يبقى البي سي او 2 عالي ده تايب 2 ريسبيراتوري فيلير، ابتدى ياثر على الاكسجين. كان ممكن ما ياثرش بس ده هيبقى في الجنب الثاني. لو تايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت يعني كربون دايوكسيد عالي، الكدني بترياكت بانها بعد شويه تقدر تحافظ على ابزورب البايكارب. يبقى اذا كان البايكارب، شوف البايكارب هيبقى عالي ولا لا. لو عالي ده يبقى كرونيك، لو واطي ده يبقى اكيوت، ما فيهاش مشكله خالص. ودول هم الريسبيراتوري فورمز اوف اسيد بيز ديستربنسز. لو طلع البي سي او 2 لو او نورمال يبقى ده بيسكلي هايبوكسيا بتخلي البني ادم هايبر فنتليت، يبشر كربون دايوكسيد، يبقى ده تايب 1 ريسبيراتوري امبيرمنت. وخلصت على كده. الجزء الثاني اللي هو اعقد شويه. اذا كان البي او 2 مش واطي، هو البي او 2 هيبقى واطيه نورمال مش هيبقى عالي يعني علو، ده يبقى ده اهو، يبقى البي او 2 is low no، يبقى البي او 2 نورمال يعني. يبقى نبص على السي او 2. لو السي او 2 نورمال كمان يبقى نورمال جاس اكسشينج. اند اوف ذا ستوري، من اساس الجاس اكسشينج مش باساس البي اتش. لو كان عالي، لو كان السايد عالي والبي او 2 واطي مش واطي يبقى ده تايب 2 ريسبيراتوري امبيرمنت. نرجع تاني. عارفين الريسبيراتوري ديستربنسز بيبقى معاهم اكيوت وكرونيك. الميتابوليك ما معهمش. الريسبيراتوري فيه اكيوت وكرونيك على حسب الكدني ابتدت تعمل افكت ولا لا. لو اخر حاجه الحته الاخيره دي اللي هي ايه، اللي هو لو طلع الكربون دايوكسيد واطي لو لو، والبي او 2 مش واطي، يبقى ده بيهايبر فنتليت. بس انت بيهايبر فنتليت. اذا كان بقى يرجع للبايكارب. اذا كان مش واطي ولا واطي. لو واطي يبقى secondary to metabolic acidosis، وساعات زي ما مكتوب يبقى chronic hyperventilation والmetabolic compensation. خلاص يبقى هنسيب النقطه دي عشان نحط الالجوريزم الثاني. الثاني اعقد شويه. الثاني واعقدهم هي بتاعه النورمال بي اتش. وعمرو ممكن تقول لي ايه الفرق ما بين الكومبنسيتد ديس اوردرز والميكس ديس اوردرز؟ مش عارف للاسف. عمرو انت كويس النهارده؟ انا كويس الحمد لله. اكيد. ابتديت احس ان انا قلقان صوتي شويه. لا اتغير. مش عليك، علينا كلنا. طب حد عاوز يقول؟ حد عارف الفرق بين كومبنسيتد ديس اوردر واحنا هنخلص بسرعه ما تقلقوش مش هقدر ارغي معاكم كتير. كل سنه وانتم طيبين مره ثانيه، وان شاء الله يبقى عيد بقى سعيد ان شاء الله ان شاء الله. طيب حد يقول؟ ممكن اقول. مين اللي عاوز يقول؟ ممكن اقول انا يارا. طبعا. بس انت مين؟ انا مش عارف انت مين، انا مش شايف عندي. انا يارا. انت يارا. ايوه ازيك يا يارا، عامله ايه؟ ازاي؟ الحمد لله. طبعا ازاي طبعا. compensated ده يعني I guess يعني ال pH ممكن تبقى normal. ايوه. بس الميكست بيبقى فيه over compensation، فبيبقى حاصل يعني مش عارفه بيبقى حاصل يعني بيبقى فيه يعني ممكن حتى لو ال pH normal بيبقى فيه يعني مشاكل في الاثنين في الناحيتين، في الكربون دايوكسيد والبايكاربس.
اوكي a bit close، بس لسه عاوزين شويه فاين تيونينج على الفكره. يعني compensated انت عارفه compensated يعني one disorder وحصل له compensation، بس في حاجه يرى ان ما بيحصلش over compensation، يعني مش بيحصل ابدا over compensation. يعني مش ممكن تبقى ابتدينا باسيدوزز من compensation اتقلبنا الالكالوزز، ده ممكن يحصل مع التريتمنت لكن ما بيحصلش لوحده، فما فيش over compensation. لكن في mixed disorder، هل حد يقدر الو دكتور، انا ممكن اقول؟ اللي يارا عاوزه؟ انا معاك. يا دكتور مع حضرتك. رامي عايز يرد تقريبا. مين اللي عاوز يرد؟ رامي. يا دكتور انا رامي. هو الميكس ديس اوردرز بيبقى فيه 2 باثولوجي، يعني في مشكلتين. انت مين؟ لا رامي. معلش يا عمرو، بس انا ساعات بتجيلي تليفونات بس مش برد. مين يا عمرو؟ ابراهيم اللي بيقول ولا مين؟ رامي. رامي. طب يلا يا رامي. رامي ازيك يا رامي، عامل ايه؟ الحمد لله يا دكتور، كله تمام كويس الحمد ايه؟ لله. الحمد لله. الحمد طب لله وات از كله ا ميكس كويس. اوردر بقى؟ يعني لو في 2 باثولوجي هم اللي عاملين مشكلة في البي اتش ستاتس. صح. طب يلا الابوريت كمان. صح، موافق يعني. لكن لو هو compensated مثلا عمره ما هيبقى يعني over compensated او يعكس عن النورمال. لكن لو يعني حاجة في ميكس، الكومبنسيتد بيبقى في كام ديزيز؟ اوريجينال ديزيز بيبقى في واحد يعني ولا اكتر من واحد؟ في واحد، وفي واحد. physiological response ان يحصل بس compensation يقرب من النورمال. لكن لو تمام. في 2 mixed disorder ممكن يعني تعكس، او يعني هيبقى في الاخر في net result. طب تديني اكزامبل كده على ميكس ديس اوردر، تديني اكزامبل كده. هو ممكن واحد يجي له كام ديس اوردر مع بعض؟ اعوذ بالله. ممكن يبقى عنده كام ديس اوردر مع بعض؟ انا اعرف 2، ما اعرفش لو ممكن اكتر او لا. هم في كام ديس اوردر في الاصل؟ يعني في 4. يا 4. فهل ممكن يجي له الاربعه ولا ممكن يجي له ماكسيم 3؟ انت قلت 2 ماشي. ممكن يجي له 4 ولا مش ممكن يجي له 4؟ ما اعتقدش 4. ليه؟ صح، الاجابه صح، ما يجيلوش 4. ليه ما يجيلوش 4؟ عشان في حاجات عكس بعض. في حاجات عكس بعض بالظبط. مش ممكن يجي له ريسبيراتوري اسيدوزز والكالوزز في نفس الوقت. مش معقول هيبقى الريسبيريشن بتاعه بالظبط. انهبيتد وستيميليتد في نفس الوقت. فما تجيلوش. ممكن ماكسيم يجي له 3. ممكن ساعات الديس اوردرز يناليفاي بعض. اديني كده اكزامبل لحاجات بتناليفاي بعض يا رامي، او حاجات بتزود بعض. يعني ايه اوحش كومبينيشن الواحد يبقى عنده ايه وايه؟ الكومبينيشن وحشه قوي ان واحد يبقى عنده ميكس ديس اوردر يخليه الستيت بتاعته تبقى سيئه قوي. يبقى عنده ايه وايه؟ لو عنده مثلا metabolic acidosis و respiratory acidosis بالظبط كده طبعا. لكن لو عنده ميتابوليك الكالوزز هيعوضوا بعض. وريسبيراتوري اسيدوز هيصلحوا بعض. مهم. صح. بالظبط. بالظبط يعني. ف I hope that the idea of a mixed disorder is different from the idea of a compensated disorder. A compensated disorder where you've got only one disease that causes the disturbance. The pH may be abnormal or may be back to normal because of the compensating mechanisms that can be acute and chronic in case of respiratory disorders. But they can never overcompensate. They don't ever overcompensate. The overcompensation ساعات بتشاف post treatment for a short while for respiratory, and the kidney would lag behind the respiratory correction. If we correct the respiratory acidosis by ventilator, for example, the respiration may be inhibited by the alkalosis caused by the kidney. واخدين بالكم التريك دي؟ تريك بايخه كده. الواحد يلاقي عنده اعوذ بالله ريسبيراتوري اسيدوزز، يقوم يصلح ريسبيراتوري اسيدوزز، يقوم يلاقي مش قادر يوين من الفنتليتر لانه في لسه persistent alkalosis عامله انهبيشن للريسبيراتوري سنتر. الفكره دي تيجي بوست تريتمنت. الميكس ديس اوردر زي ما رامي قال، ميكس ديس اوردر we've got 2 different diseases that cause different pH disturbances, and then the net result is the addition or the subtraction of the disorders. وزي ما قال بالظبط، ما ينفعش يجي ريسبيراتوري اسيدوز والكالوز مع بعض، مش هينفع يبقى واحد بيهايبر فنتليت في نفس الوقت. فدي مش موجوده. ولو جاله 2 نوعين من الاسيدوزز مع بعض يبقى اوحش، وجاله نوعين من الكالوز يبقى اوحش. لكن لو جاله ميتابوليك اسيدوزز
مع ميتابوليك اسيدوز مع ريسبيراتوري الكالوزز هيبقى كويس، لانه كده كانه عنده اوريدي ميكانيزم بيطلع له الكربون دايوكسيد. اوكي تمام. طيب فهنرجع بقى عمرو، هو في الورق اللي انت كنت تصوره السنه اللي فاتت، في ورقه بتقول ازاي الواحد يفرق ما بين الميكس ايه يا ربي والكومبنسيتد، لان في كده ريشيو بيحصل بيه تشينجز. لو حصل بره الريشيو ده، يعني مش عارف كل تشينج في ايه بيعمل تشينج في الحاجه بقد ايه، فهنبقى نجيبها المره الجايه ونحطها ان شاء الله. لكن المره دي عايزين نكمل ده عشان نروح للايمجز بسرعه. تمام. الواحد عنده اسيديميا. طبعا اسيديميا از ستيك تيرم، بس وي يوجوالي كول اسيدوزز. يبقى السؤال اللي بعد كده على طول كربون دايوكسيد. الكربون دايوكسيد هاي، هو هاي ولا لا؟ الكربون دايوكسيد از هاي يس. واحد عنده اسيدوزز والكربون دايوكسيد بتاعه عالي، يبقى ده ريسبيراتوري اسيدوزز، ما فيهوش مشكله يعني. لو البايكار بتاعه هنشوف البايكار بتاعه عامل ازاي، لان الريسبيراتوري اسيدوزز هتتصلح بالكدني، هتخلي البايكار بيبقى موجود جوه الجسم اكتر، يبقى ري ابزورب، فيقوم يبقى هاي، يبقى بارشل كومبنسيتد. لو نورمال يبقى ان كومبنسيتد، ولو لو يبقى ميكست، بقى ميكست ريسبيراتوري اند ميتابوليك زي ما كنا بنقول، بقى ميكست ريسبيراتوري اند ميتابوليك، ما بقاش نوع واحد. لو كان الكربون دايوكسيد بتاعه مش عالي يبقى نسال اذا كان البايكار بتاعه لو ولا لا. واذا كان لو، يعني واحد عنده اسيدوزز وعنده لو بايكارب وعنده الكربون دايوكسيد بتاعه مش عالي، فده يبقى عنده ميتابوليك اسيدوزز. هيبص تاني على الكربون دايوكسيد اللي لو، يبقى تخش كومبنسيت، تلاقيه نورمال، يبقى انكمبنسيتد. لو البايكارب is not low، واحد عنده اسيدوزز والكربون دايوكسيد بتاعه مش عالي والبايكارب مش واطي، يبقى عنده ميكس ريسبيراتوري ميتابوليك. I would very much advise you that you keep on with these algorithms a lot of times and apply them whenever someone tells you or requests that you get an ABG sample done. I would interpret it and not just get it done. Okay, الاسيدوزز مره ثانيه بس عشان نخلص ونشوف الصور. لكن الاسيدوزز طبعا acidemia is not very popular. It's very strict and very correct, but it's not very popular. فاذا كان في acidemia او acidosis، هنبص للخطوه الثانيه اللي هي الكربون دايوكسيد. الكربون دايوكسيد لو عالي، acidosis مع كربون دايوكسيد عالي، يبقى ده طبيعي، يبقى ايه؟ يبقى ده respiratory acidosis. respiratory acidosis ازاي بيكمبنسيت الكدني بعدها بشويه، يعمل بايكارب ريتنشن، يبقى البايكارب بقى عالي، يبقى ده partially compensated او compensated. ليه قايلين partially compensated؟ ليه مش قايلين compensated؟ عشان pH اصلا واطيه. بالظبط كده، عشان pH اصلا ما اتظبطتش، فتبقى بالظبط كده، تبقى partially compensated، ما تبقاش compensated. صح، وما فيش over compensation. Over compensation develop only in respiratory situations where you correct the respiratory problem and the metabolic lags behind. The metabolic compensation lags behind. لو طبعا البايكارب نورمال ده يبقى uncompensated، لو لو ده بقى بالعكس، ده بقى بعكس، ده مش ما ينفعش يبقى لو يبقى في mixed respiratory and metabolic disorders. بقى لو بقى حاجه مش طبيعيه خالص، يبقى ده بقى mixed disorder. اوكي، لكن مره ثانيه there is a certain relation between the changes in the pH and the changes in carbon dioxide and so forth, where the changes of the bicarb and the changes of the carbon dioxide. So you get back to them or review them next time. الحاجه الاخيره اللي هي لو الكربون دايوكسيد مش عالي، هنبص الكربون دايوكسيد مش عالي، هنبص على البايكارب. والبايكارب واطي، يبقى واحد عنده اسيدوزز والكربون دايوكسيد بتاعه مش عالي والبايكارب هو اللي واطي، بقى عنده ميتابوليك اسيدوزز. نرجع تاني للكربون دايوكسيد، لان احنا ما كناش قلنا في الكربون دايوكسيد هنا واطي ولا لا، احنا قلنا عالي ولا لا. نشوفه واطي، لو واطي يبقى ده بارشل كومبنسيتد. طبعا نفس الاجابه، ليه مش كومبنسيتد؟ انه ما رجعش البيتش للنورمال، ولو نورمال يبقى ان كومبنسيتد. ولو طلع لو مش واطي يبقى ده ميكس ريسبيراتوري اند
ميتابوليك ديس اوردر. هنشوف بعد كده الحته الثانيه النورمال اصعبهم طبعا. النورمال لو نورمال بي اتش ده بيبقى في كله كومبنسيتد، فده اصعبهم، او ميكس. الالكاليميا لو في الكاليميا او الكالوزز يعني زي ما الناس بيقولوا، هنبص على الكربون دايوكسيد، والكربون دايوكسيد ببساطه هو واطي ولا لا. لو واطي يبقى ده ريسبيراتوري الكالوزز عادي، يبقى نبص على البايكارب. البايكارب واطي يبقى ده بارشل كومبنسيتد، نورمال يبقى انكمبنسيتد، لو هاي يبقى ميكس ريسبيراتوري الميتابوليك. سهله وماشيه زي بعضها بالظبط. بس طبعا هنا هنشوف اذا كان الكربون دايوكسيد، كنت بنتكلم على الكالوزز بنشوف الكربون دايوكسيد الاول واطي ولا لا. طبيعي لو مش واطي هنشوف البايكارب عالي ولا لا. واحد عنده الكالوزز والكربون دايوكسيد بتاعه مش واطي والكربون دايوكسيد والبايكارب هو اللي عالي، يبقى ده ميتابوليك اسيدوزز. ونرجع تاني ميتابوليك الكالوزز هنشوف الكربون دايوكسيد عالي، ده بارشل كومبنسيتد، نورمال يبقى انكمبنسيتد. ليه الكومبنسيشن بتاع الميتابوليك الكالوزز is not as strong as metabolic acidosis؟ ليه الكومبنسيشن الريسبيراتوري كومبنسيشن بتاع الميتابوليك الكالوزز مش as good as that of metabolic acidosis؟ هل حد يقدر يقول لي حاجه في النقطه دي؟ عمرو ما حدش عاوز يقول لي حاجه عن النقطه دي؟ يا دكتور انا ممكن اقول. مين اللي هيقول؟ انا محمد اشرف. اشرف ازيك؟ صباح الخير، قول يا حبيبي. ايه؟ لان الانسان ممكن يهايبر فنتليت بمعدلات عاليه، لكن مش ممكن يهايبر فنتليت الا بحاجات ليميتد يعني. بالظبط كده، هو كده، هي دي الاجابه. لان الريسبيراتوري كومبنسيشن بتاع الاسيدوزز ستيميليشن اوف فنتيليشن ملوش ليميت. يعني طبعا له ليميت اكيد، بس يعني بالمقارنه للتاني اللي هو هينهبت او ينهبت الريسبيريشن، يبقى ات وان بوينت او لا مش هعمل ابنيا، لان ممكن يوصل وانتم عارفين كان ستوكس بريدنج ويجي له periods of apnea. لكن لو inhibited الفنتيليشن very much هيبقى عنده مشكله ان هيجي له ابنيا. صح، الاجابه صح. يبقى ده حكايه الالكالوزز. يبقى نيجي في الوسط اللي هم anormal pH. anormal pH وتبصوا anormal pH together with anormal carbon dioxide and anormal bicarb. خلاص احنا خلصنا بقى، ما احنا مش بالعافيه يعني. احنا قلنا بس two keys to the interpretation in this algorithm. عارفين في series of books كده اسمهم The Made Easy Books، ده واحده منهم، دي جايه من الكتاب ده. اول ستيب هو ان الواحد يشوف divide between whether you're assessing the pH status or the oxygenation. This is one, and the second step it's a three-step approach. اول واحده اللي هي ايه؟ اللي هي الاكسجين، بعد كده الكربون دايوكسيد، بعد كده البايكارب، والثانيه pH، بعد كده الكربون دايوكسيد، بعد كده البايكارب. لو نورمال pH ونورمال لو both normal PCO2 and bicarb ده normal. لكن هو بيقول is either carbon dioxide or bicarb low. لو pH normal و either ده او ده low يبقى ده compensated metabolic acidosis or compensated respiratory alkalosis. دي اكثر واحده طبعا بتبقى عاوزه concentration. لو either this or that are high, a normal pH, and either or high, الكربون دايوكسيد او البايكارب high، يبقى ده compensated respiratory acidosis or compensated metabolic alkalosis معكوسين. بعدين بيتشاف is the pH is less than 7.4 yes ولا no likely primary acidosis ولا likely primary alkalosis. اوكي، يبقى احنا هنقف عند ده النهارده كده، و